ويسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير فيهما إثم كبير قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس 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 وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم ذلك كذلك नहीं बारीक वाला दाल पूर्ण नहीं होता है كذلك بس لكم الآيات لعلكم تتفكرون لكم الآيات لعلكم تتفكرون كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى ويسألونك عن اليتامى ويسألونك عن तो देख के इसलिए पढ़ा जाता है यहाँ पर था वयसअलूनक अनिल खम्र इसको भूल गई तुम हाँ हाँ कुल इस्लाहु लहुम खैर लहुम खैर कुल इस्लाहु लहुम खैर وإن تخالطوهم فإخوانكم
وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم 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 إن الله عزيز حكيم إن الله عزيز حكيم إن الله عزيز حكيم